السلام عليكم بنات، كي درتو؟ كي بقيتو المتتبعين ديالي؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم اختكم عزه غتوريكم قنينطات بالكفته والخضره. هنا عندي الكفتة القياس اللي بغيتو، هنايا راه عندي قياس شي نص كيلو هكاك. هنايا في المقله درت شوية زيت البلدية وريقات ديال سيدنا موسى والثومه، غنشحرهم مزيان طلق ديك البنه الثومه ديالها في الزيت، وغادي ندير عليها البصله تشحر، ومن بعد نتلاقاو نفزق الشعرية. هنا عندي جوج، والخضره حكيتها في حكاكه الغليظة، نوريكم في هذه الحكاكه حكيتها في هذه الحكاكه خيزو والقرعه، وغادي رديتهم يتبخروا ليا شوية باش ما يشدوا لياش الوقت في التشحار. المهم بقاو معايا غنشحر هذا الشيء وانتم معايا. كيف ما كتشوفوا البصله هكا واحد 4 ديال البصلات، قياس نص كيلو ديال البصله، وهنايا واحد نص كيلو ديال الكفتة. كيجيو هاد القنينطات بالخضره والكفته رائعين، وهاد النكهة هذه اللي فيهم ورقة سيدنا موسى والثومه، جربوهم ان شاء الله وغادي يعجبوكم باذن الله. نتوما البنات منين تشحرت لي ديك الثومه مع ورقة سيدنا موسى زدت البصله كيف ما كتشوفوا، وغادي نخليها تشحر مزيان حتى تقلى لي البصله، غتولي فيها واحد اللون زوين ذهب. وهنايا درت الخضرة تبخرات، هانتوما خيزو والقرعه حكيتهم دغيا دغيا، غير واحد 10 دقائق ولا 6 دقائق هكا صافي، ونحيدوهم من الكوكوط، ما كيشدولناش الوقت في التشحار. دغيا دغيا غنشحروا غير البصله مزيان، وان شاء الله وغادي نتلاقاو بما تشحرنا البصله والذهب غادي نوجدوا المراحل الاخرى عاوتاني. البنات البصله هانتوما هي تشحرات، دابا غادي ندير الكفتة عليها وغادي نبدا نفتتها هكا، ضروري نفتتوها مزيان كيف ما كتشوفوا. غادي نفتتها مزيان مع هاد البصله وهذيك الورقة سيدنا موسى والثومه وهذا، والله الا طاقة واحد الريحة يا البنات غزاله، جربوها وردوا عليا هاد الوصفة كتجي رائعة. صافي غنبقى نفتتها مزيان هاد الكفتة باش غادي ندير داك خيزو والقرعه اللي بخرت نص بخيره واحد 6 دقائق هكاك 5 دقائق، حيت محكوكين في الحكاكه غليظة بشرناهم صافي. وغادي نديروهم يتشحروا غير شي شوية، ونديروا ال vermicelle والزيتون والمعدنوس. بقاو معايا كلشي غنوريه لكم ان شاء الله. هانتوما البنات الكفتة بدات كتشحر، دابا غادي ندير الخضرة. هانتوما خيزو والقرعه راني بخرتهم واحد 6 دقائق هكاك، ما كيشدوناش هكا الوقت البنات. واخا تبغيو ديروا هاد المملحات ديروهم بعينكم مغمضين دغيا كيوجدوا. هانتوما خضرة صافي، غير هاد القرعة وهذا راهم مبخرين ما غيطلقولناش الماء، دغيا دغيا غادي نسوطيوهم شوية باش ياخذوا البنه ديال خيز ديال الكفتة وديال البصله، وتبنن خيزو مع التوابل الاخرين. وما كنديرش انا العطريه بزاف، صافي كندير غير مليحة لي بزار شوية ديال الحار، ما كنكثرش في العطريه في هادشي نتاع المملحات اللي كان باش كتاخدي النكهة، كل نكهة كتاخد الطيبة ديالها. هانتوما هي تشحرت لي كلشي الخضرة، ما كتشدليش الوقت بزاف. ها العطريه اللي غندير شوية الثومه يابسة، شوية السودانية هكا مهرمشه ولا ما سكيل مطحون، ما مطحونيش بزاف، شوية ديال البزار، شوية ديال الفلفله الحمراء. هادشي اللي كندير في العطريه البنات. غادي ندير شوية ديال الزيتون مقطع هكا، انا قطعته في ديك ال hachoir. هذا البنات راه كتعطي كمية كبيره. هنا معدنوس عندي مقطع، عندي هنايا الشعرية باكية ونص. صافي غادي نشحر هذا الشيء وغنتلاقاو ان شاء الله. هانتوما البنات منين تشحرات هانتوما كتشوفوا ما بقاش نهائيا الريحة ديال الماء. ديروا هاد الطريقة هادي كتجي زوينة. صافي بخار هز وكتعمرنا قنينطات زوينين. ومهم بقاو معايا ان شاء الله، غادي نوريكم القنينطات منين نعمرهم ولا les cigares، كل واحد اش كيقولهم نعمرهم ونوريكم كيفاش تحتفظوا فيهم في المجمد. وغادي نديرهم في الفران. انا ما كنقليش البنات، كيعجبنيش بريوات وهذا الشيء ديال الفران مقلي، كيعجبني ندهنو هكا بشوية ديال الزيت ونحشيه في الفران، كيجي زوين ما كيجيش مزيت، ما كيضرش على القلب. وبقاو معايا بما تبرد ليا الحشوه. هنا البنات تقدروا تزيدوا la sauce soja ولا تزيدوا الفرماج. انا غادي نخليها تتبرد وغنزيد شوية الفرماج محكوك و la sauce soja ما غاديش نديرها حيت ما متوفراش عندي، ما غاديش نديرها. وهكا كتجي واعرة رائعة، جربوها وردوا عليا الخبر. البنات ها الحشوه راه بردت، راني بديت كنخدم. ها نتوما السيجار لينين عامرين غادين تبارك الله، عامرين بالحشوه. دابا نوري للبنات هذه هي الورقة ديالنا، غادي نقسمها على جوج كما كتشوفوا بحال هكا. الا بغيتو تعمروا السيجار قسموها على جوج. هاد الورقة البنات راك عندي في الفريغو، ولكن ما شاء الله زوينة، واخا تبقى في الفريغو كتبقى مزيانه. كنقطعوها عاوتاني هكا على 4 على شكل مثلثات، هانتوما كيف ما كتشوفوا. ونديرها في شي ميكه هكا ونغطيها باش ما تنشفلياش. وغادي ندير معكم، ما غاديش ندير غير وحده البنات حيت الورقة عندي رقيقه بزاف كما كتشوفوا. هانتوما راه هادو جوج، هانتوما كندير جوج، كندير الرطبة من التحت. انا كنخدم غير بيدي البنات، شادها العبار غير بيدي بحال هكذا. غادي نديرهم ونطوي وغندير هاد الجناب هكا وهاد بحال البرية هكا. الا كنت غادي نديرهم لل client ولا نخدمهم في المجمد، هاد الشيء غادي نلصقو بالطحين والماء ولا البيض، ولا كنت غادي نديرهم وياكلوهم وليداتي غير ديك الساعات كنخليهم غير هكا. ها نتوما كندير جوج ورقات وكنبدا نخدم. نزيد شوية، انا كيعجبوني عامرين، واخا تشوفوهم قصار راهم عامرين. هادو كنديرهم لل client كيعجبوهم هكا. ونتكي على هاد المثلث هكا باش ما يجيناش معوج كما كتشوفوا. صافي نبقى هكا حتى نسالي. هانتوما البنات دابا هانتوما الشيء الاخر طيبته، وهذا الشيء الا بغيتو تخبعوه في المجمد اما تفرقوه في البلاطو هكا وديروا بلاستيك هكا وتغطيو به وتحشيوه في ال congélateur حتى يبس، عاد ديروه في الطويصات، اما ديروه في لاطا في الفران غيتصهد. تصهد ها نتوما كيفاش كيجي، غيتصهد وعاد ديروه ديك الساعات في الطويصات في اللاطات اللي بغيتو ديروه. بحال دابا هكايا خليوه هكايا خضر هكا في رمضان ان شاء الله. الله يخلينا على خير. هانتوما كيفاش كيجيو متيولات ومقادات، قنينطات هائلين. صافي، انا غادي الشيء الاخر طيبته، انا غير وريتكم هذوك، درتهم انا لوليداتي، ماشي كنوجد رمضان. انا غير كنتقاسم معكم داكشي اللي كنديرو في رمضان وصافي. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. بقاو معايا بما نطيبهم ونوريكم الشكل ديالهم الاخير كيفاش كيجي ان شاء الله. هانتوما البنات فاش طيبتهم، ها كيفاش كيجي الشكل ديالهم، كيجي زوين الشكل ديالهم، كيجي رائع. وهانتوما راهم محمرين غير في الفران وكيجيو بنان، ما تشبعوش منهم. سمحوا لي ما بنتش معكم الفيديو من الاول، حيت راه عندي خدمة بزاف وراني غير بشعري عريان، الكتمه ديال الدار، داكشي علاش خليت حتى الاخر نبان معكم. هذا هو القنينطات اللي درت معكم. بغيتو البنات تحتفظوا بهم، راهم في الاول ديال الفيديو راني وريتكم كيفاش تحتفظوا بهم. كنلويوهم، نديروهم في المجمد هكا في بلاطو ونستفوهم حتى كيجمدوا مزيان، ونديروهم في السلوفان، كل وحده في السلوفان. هاد الطريقة راه جات صعيبه، كنديروهم السطيبه بحال كنشمعوهم في الفران، وعاد كنجمعوهم في اللاطه بلاستيك وطبقه بلاستيك وطبقه ديال هاد القنينطات حتى كنجمعوهم كاملين، وشكلهم كيجي زوين وكيعطيو كمية تبارك الله لا باس بها. ونتمنى يعجبكم هاد الفيديوهات هادو، انا درتهم معكم. الا بغيتو توجدوا هاد القنينطات لرمضان ان شاء الله باذن الله، لا الله يخلينا على خير، توجدوهم هكا لرمضان، تبقاو تقسموا، ديروا شوية ديال القنينطات، شوية ديال البسيطلات، شوية بريوات، وبنادم كيبدل الروتين وصافي. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتبارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم. هانتوما باش ما تقولوش ما، هانتوما كيفاش كيجيو محمرين. نقسم معاكم وحده وتشوفوا الورقة التعميره ديالها كتجي غزاله. نتمنى تجربوها وتبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم، وما تنساوش اختكم مطبخ ام عمر ب les likes. شكرا لكم، فيديو جديد ان شاء الله.